الإخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لنا عودة من جديد في حصة من الحصص ديال مادة المحاسبة. وكما كنا تطرقنا في الحصص السابقة فيما يخص لا فيسكاليتي، كنا شفنا لو بروميي إليمون ديال لا فيسكاليتي اللي هو لا تيفيا، وتريتيناه كما ينبغي، ودرنا دي زيتيد دوكا دي زيكزيرسيس كوريجي. دابا غادي ننتقلوا لواحد ليليمون الثاني اللي كيدخل في لا فيسكاليتي ماروكان اللي هو ليس. شنو هو هاد ليس وشكون اللي هما خاضعين يعني لضريبات ليس، كيفاش كنحسبوا ليس، كيفاش كنديكلاريو، كيفاش كنكالكوليو. هادشي اللي غادي نشوفوه ان شاء الله، يعني سواء في هاد الحصه هذه اللي كنعتبرها كوم انتروديكسيون على ليس، سواء بالحصص القادمه ان شاء الله اللي غادي نطرقوا بزاف ديال لي زيكزيرسيس كوريجي باش نفهموا اكثر. ليس كتقول لا ديفينيسيون l'impôt sur les sociétés, et c'est-à-dire l'abréviation de l'IS, et c'est impôt sur société, S c'est société, est un impôt direct. دونك هنا كنلاحظوا الفرق اللي كاين ما بين لا تيفيا وليس. لا تيفيا اللي كنا قلنا عليها انها سي ان امبو انديريكت باسكو il y a toujours un intermédiaire اللي كيكوليكتي لا تيفيا عاد كيفيرسيها ليطا. ولكن بار كونتر بالنسبه لليس يعني سي ان امبو ديريكت اللي هو يعني ابليكابل على حساب الريزلتا ولا البينيفيس ديال لا سوسيتي اللي سيغ لا باز ديال هذا البينيفيس هذا كتكالكولي لامبو وكتخلصو ديريكت يعني ليطا. قلنا est un impôt direct qui s'applique obligatoirement à l'ensemble des produits, bénéfices et revenus des sociétés de capitaux et des autres personnes morales et par option aux sociétés de personnes. شنو بغا يقول لك؟ بغا يقول لك على اساس انه كاع يعني لي سوسيتي سواء د كابيتو، ملي كنهضر على سوسيتي د كابيتو بيان سور كنهضر على سواء سوسيتي انونيم، سوسيتي ا ريسبونسابيليتي ليميتي اي لي زوتر سوسيتي د كابيتو اللي هما يعني كيديجاجيو ان بينيفيس، يعني على حساب هذا البينيفيس هذا كان ابليكيو لوطو ديال ليس، وبيان سور كتخلصوا هاد لي سوسيتي هادو كيخلصوا هاد البينيفيس هاد لامبو هذا سيغ بينيفيس للدوله. ولا بالنسبه لي بيرسون مورال لي زوتر بيرسون مورال سيتادير كنا هضرنا على سوسيتي ا ريسبونسابيليتي ليميتي، سوسيتي ا ريسبونسابيليتي ليميتي لاسوسي اونيك اي لي زوتر بيرسون مورال. ولا باغ اوبسيون او سوسيتي دو بيرسون. باغ اوبسيون ملي كنهضر على باغ اوبسيون كاين كيلكو تيب سوسيتي اللي عندهم يعني لو شوا اونتر ليير اي ليس. Par exemple, SNC, Société en non collectif, يعني في la création ديالها ملي كتكون en cours de création, il avait le choix entre l'impôt de l'IS et l'IR في la déclaration ديالها. وهاد لو شوا هذا بيان سور كيكون في واحد الفورمولير كيتسمى ديكلاراسيون ديكزيستونس اللي كديبوزيها لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو وكتمونسيوني فيها اش من يعني امبو هي بغات تخضع ليه، واش لامبو سير روفوني ولا لامبو سير سوسيتي. كما قلت لكم دابا غادي نمشيو لي بيرسون اوبليغاتوارمون امبوزابل. لي سوسيتي د كابيتال اللي كنت قلت لكم كيتجلاو في لي سوسيتي انونيم، سوسيتي ا ريسبونسابيليتي ليميتي، les sociétés en commandite par action SCA. هادو ce sont des sociétés de capitaux هما obligatoirement imposables لهاد l'impôt ديال l'IS. Les établissements publics qui exercent une activité industrielle ou commerciale ainsi que ceux qui fournissent des services. كاين quelques établissements هما publics ولكن كي exercent une activité soit industrielle soit commerciale هما bien sûr obligatoirement imposés لهاد l'impôt ديال l'IS. Les autres personnes morales, soit associations, clubs, regroupements, à condition qu'ils se livrent à des activités à but lucratif. Qu'est-ce des autres sociétés اللي هما soit sous forme d'association, sous forme de clubs, ou sous forme de regroupements, ولكن كيكونوا خاضعين للضريبة ديال l'IS في حالة إلا كان عندهم الهدف ديال الربح.
اما الا ما كانش عندهم الهدف ديال الربح بيان سور غير خاضعين لهاد لامبو ديال ليس. لي بيرسون اكزونيري اللي ما خاضعينش نهائيا يعني اكسكلي من هاد لامبو سير ليس، شكون هما؟ لي زاسوسياسيون، لي ليغ، لي زورغانيزم اي لي فونداسيون ابيت نون لوكراتيف. هادشي اللي كنت قلت لكم دابا عاد بالنسبه لي زاسوسياسيون ولا لي كلوب ولا لي روغروبمون اللي كيكون عندهم الهدف ديال هامش ديال الربح، هادو كيكونوا خاضعين ليس. اما اللي ما كيكونش عندهم الهدف ديالهم خاضع لهامش الربح بيان سور ما هما اكزونيري من هاد لامبو هادي. لي كوبيراتيف دون لو شيفر دافير انييل نو ديباس با 5 مليون درهم. لي كوبيراتيف التعاونيات اللي ما كيكونش لو شيفر دافير ديالهم سيبيريور على 5 مليون درهم يعني 500 مليون سنتيم، حتى هما ما كيكونوش خاضعين اكزونيري بهاد لامبو سير سوسيتي. لي سوسيتي agricole réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 مليون درهم. بالنسبه لي سوسيتي اللي هما اغريكول كنشوفوا بزاف ديال لي سوسيتي اللي فلاحه دايرين سو فورم سوسيتي ولكن لو شيفر دافير ديالهم انيول نو ديباس با 5 مليون درهم 500 مليون، حتى هما عندهم لو شيفر دافير ديالهم انفيريور ا 5 مليون درهم. حتى هاد لي سوسيتي هادو اغريكول يعني اكزونيري من هاد لامبو ديال sur l'IS, sur société pardon. Les entreprises exportatrices pendant les 5 premiers exercices d'exportation. هذا سي ان انكوراجمون دارتو الدوله بالنسبه لي سوسيتي اللي كيديروا ليكسبورطاسيون يعني كيديروا تصدير من هنا من المغرب للخارج، عطاتهم ليكزونيراسيون ديال لامبو سير سوسيتي بوندون لي 5 اني بروميي. دابا غادي نشوفوا شنو هما لي بيرسون اللي هما اور شون دابليكاسيون خارج النطاق ديال لابليكاسيون ديال ليس. لي سوسيتي دو بيرسون لورسكو تو لي اسوسيي سون دي بيرسون فيزيك سوف لو كا او سي سوسيتي اوبت بور لور اسيجيسمون ا ليس. كاع لي سوسيتي دو بيرسون لي اسوسيي ديالها سون دي بيرسون فيزيك الا في حاله واحده انه لو شوا ديالهم هما اختاروا على اساس انه يكونوا خاضعين لضريبه ليس. لي سوسيتي immobilières dites transparentes dont l'actif est constitué d'une seule unité de logement occupée par les membres de la société ou d'un terrain destiné à la construction. شنو هما هاد لي سوسيتي immobilières؟ هما هادوك لي سوسيتي ديال المنعشين عقاريين اللي لاكتيف ديالهم بيان سور بالنسبه للبيلون يعني كيتكون بواحد سول اونيتي دو لوجمون اوكيبي، وهذا اللوجمون هذا يعني كيسكنوا فيه لي مومبر ديال لا سوسيتي ولا واحد ولا كيتكون بواحد التيران ديستيني لا كونستركسيون ديال هذا الموبل هادو عاوتاني ما خاضعينش لضريبه ليس. Les regroupements d'intérêts économiques dont le résultat dégagé est imposé au niveau de ses membres et bénéficient donc de la transparence fiscale. هادو كذلك regroupement غير خاضعين لضريبه ليس. دابا غادي نشوفوا لا باز امبوزابل. ملي كنهضروا على لا باز امبوزابل منين هضرنا على لا باز امبوزابل ديال لا تيفيا قلنا على اساس انه التيفيا دو كتساوي التيفيا فاكتوري ناقص تيفيا ريكوبيرابل ناقص كريدي دو تيفيا. لا ديكلاراسيون بريسيدونت بيان سور سي ليكزيست. حتى ليس عندها اون باز امبوزابل بالنسبه ليها. ليس اي كالكولي سيغ لا باز دو ريزولتا فيسكال. كيقول لك بانه ليس كتكالكولا على حساب لا باز ديال الريزولتا فيسكال ديال لا سوسيتي. Ce dernier s'obtient à partir des résultats comptables qu'on corrige par des intégrations et des déductions selon la forme ci-après. قال لك هاد لا باز امبوزابل ديال ليس كتبازا على حساب الريزلتا كونطابل وبيان سور على حساب لي ريانتيغراسيون وعلى لي ديديكسيون. وبالنسبه لهاد الاخر ريزلتا كونطابل كيفاش كنحسبوها، لي ريانتيغراسيون شنو هما، والريزلتا فيسكال كيفاش كنحسبوها، ولي ديديكسيون شنو هما. هادو هما اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد ديتايي باش تفهموا اكثر. دابا غادي نشوفوا غير
au forme d'une introduction au forme théorique هاد لامبو هذا. دابا غادي نشوفوا الريزلتا كونطابل شنو هي ريزلتا كونطابل تو سامبلومون وهي لي برودوي ناقص لي شارج لي برودوي ناقص لي شارج. اما سو كي كونسير ريزلتا فيسكال وهما لي برودوي امبوزابل ناقص لي شارج ديديكتيبل ولا دين نوتر فاسون ريزلتا فيسكال ايغال ريزلتا كونطابل زائد ريانتيغراسيون ناقص ديديكسيون. دونك ريزلتا فيسكال ايغال ريزلتا كونطابل زائد ريانتيغراسيون ناقص ديديكسيون. دابا نشوفوا لي ريانتيغراسيون شنو هما وشنو هما لي ديديكسيون والريزلتا كونطابل كيفاش غادي نكالكيليوها. Résultat fiscal est égal au résultat comptable augmenté des réintégrations des charges non déductibles et diminué des produits non imposables exonérés. هادشي اللي شفنا. هادي سي ان دونك ديفينيسيون سامبل بالنسبه لهاد لا فورميل هذا. دابا لي برودوي اللي هما امبوزابل شنو هما؟ لي برودوي امبوزابل سون ديتيرميني ا بارتير دي برودوي ديكسبلواتاسيون. لي برودوي ديكسبلواتاسيون c'est-à-dire les produits اللي كتفابريكيهم لا سوسيتي. دي برودوي فينانسيير لي برودوي فينانسيير وكاين لي برودوي نون كورون. هادو هما الريزلتا فيسكال باش كتكون. دابا غادي نشوفوا لي برودوي امبوزابل. Les produits imposables sont déterminés à partir des produits d'exploitation, des produits financiers et des produits non courants. Les produits d'exploitation sont constitués par le chiffre d'affaires comprenant les recettes et les créances acquises se rapportant aux produits livrés, aux services rendus et aux travaux immobiliers réalisés. Donc, les produits fabriqués ou les services rendus ou بالنسبه لي روسيت لا بالنسبه لي طرافو ايموبيليير رياليزي هادو كاملين كيدخلوا في لي برودوي ديكسبلواتاسيون. كنلقاو لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي. لا فارياسيون دو ستوك سيتادير ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. هاد لا فارياسيون ديال ستوك bien sûr كتدخل في لي برودوي امبوزابل في لي برودوي ديكسبلواتاسيون. Les produits accessoires comprenant les revenus de location ou de transport, les redevances de brevets, marques ou licences. Les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Les subventions d'exploitation. Les autres produits d'exploitation. Les reprises d'exploitation. Le transfert d'échange. Ce sont des produits اللي كيدخلوا في لي برودوي ديكسبلواتاسيون. دابا غادي نشوفوا لي برودوي فينانسيير. Les produits financiers imposables sont les produits de titres de participation et autres titres immobilisés. كاين les gains de change, كاين les intérêts courus et autres produits financiers, كاين les reprises financières et les transferts de change. هادو هما les produits financiers اللي كنلقاوهم. دابا غادي نمشيو عند لي برودوي نون كورون. Les produits non courants concernant les produits de cession des immobilisations, les subventions d'investissement ou d'équilibre, les autres produits non courants, les reprises non courants et les transferts de change. هادو ce qui concerne les produits imposables. دابا غادي نمشيو عند les charges déductibles. Pour qu'une charge soit déductible, elle doit respecter les 4 conditions suivantes. باش تكون ان شارج ديديكتيبل خصها تريسبكتي واحد 4 ديال لي كونديسيون، واحد 4 ديال الشروط اللي غادي نقولهم دابا. الشرط الاول il doit être engagé pour les besoins de l'exploitation. هاد لي شارج اللي غادي تشري لا سوسيتي خصهم يكون لا ديريكسيون ديالهم ديريكتومون اونغاجي بالنسبه لي بوزوان ديكسبلواتاسيون، يعني نكونوا محتاجينهم على اساس اننا باش نخدموهم في ليكسبلواتاسيون ديالنا باش نديروا لا برودكسيون ديال داك البرودوي. il doit être enregistré en comptabilité. هاد لي شارج هادو
خصهم يكونوا اونغيستري في لا كونطابيليتي ديال لا سوسيتي ديالنا. Troisième condition, il doit être engagé au cours de l'exercice. يعني خص يكونوا داخلين في ليكزيرسيس اللي حاسبينه. يعني الا كنا كنخدموا على لاني 2021 خص يكونوا هاد لي شارج هادو بيان سور راهم مشريين في ليكزيرسيس ديال 2021. Il doit se traduire par une diminution de l'actif net. Donc هاد 4 ديال لي كونديسيون هادو خصهم يكونوا باش نعتبروا بانه هاد لي شارج هادو ils sont déductibles. Les charges déductibles comprennent les charges d'exploitation, les charges financières et les charges non courantes. هاد لي شارج déductibles كنلقاو فيهم 3. كاين لي شارج ديكسبلواتاسيون وكاين لي شارج فينانسيير وكاين لي شارج نون كورون. كما كنا شفنا بالنسبه لي برودوي كاين برودوي ديكسبلواتاسيون برودوي فينانسيي و برودوي نون كورون. هادشي اللي كاين. دابا غادي نشوفو غادي نشوفو مع بعضياتنا يعني لا باز دو كالكول. يعني في بالنسبه لليس كنا قلنا على اساس انه الريزلتا كونطابل زائد لي ريانتيغراسيون ناقص لي ديديكسيون. هاد لا فورميل هادي كتعطينا سكون نابيل ريزلتا فيسكال. وليس باش غادي نقولوا كوم كوا انه هاد لا سوسيتي هادي شنو غادي تخلص للدوله، خصنا بيان سور نكالكوليو جوج ديال لي زيليمون اللي هما اسونسييل. كاين سكون نابيل ليس تيوريك اللي كتعطينا ريزلتا فيسكال فوا لوطو، وكاين لا كوتيزاسيون مينيمال. وشك يعني كاتيجوري من هاد لي زامبو هادو سوا ليس تيوريك سوا لا كوتيزاسيون مينيمال عندها ان طو وعندها انفورميل. دونك ليس تيوريك قلنا على اساس انه كتعطينا ريزلتا فيسكال فوا لوطو، وبالنسبه لا كوتيزاسيون مينيمال كتعطينا لو شيفر دافير رياليزي اور تاكس بيان سور فوا لوطو. دابا غادي نشوفوا شنو هما لي طو اللي كاينين بالنسبه لليس وشنو هما لي طو اللي كاينين بالنسبه لا كوتيزاسيون مينيمال. بالنسبه لليس كاين 3 طو اسونسييل اللي هو 10%، كاين 20%، كاين 31%. فوقاش كنقولوا بانه هاد لا سوسيتي هادي غادي تابليكي يعني في الكالكول ديال ليس تيوريك ديالها لوطو ديال 10%، وفوقاش غادي تابليكي 20%، وفوقاش غادي تابليكي 31%. هادشي اللي غادي نشوفوه. وبيان سور عاوتاني غادي نشوفو لي طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال. بالنسبه لليس تيوريك لو بروميير طو ديال 10% ابليكي بور لي سوسيتي اللي كيديجاجيو ان ريزلتا فيسكال بيان سور بوزيتيف اللي لانترفال ديالها ما بين يعني 1 درهم et 300 000. دونك ريزلتا فيسكال ديالها ما بين 1 درهم et 300 000. بالنسبه ل 20% لي سوسيتي ايون ديجاجي un résultat fiscal ما بين 300 درهم 300 000 1 درهم وما بين 1 مليون درهم. يعني supérieur à 300 000 واخا ب 1 درهم، ولكن égal ou inférieur à 1 مليون. وبالنسبه للناس ولا لي سوسيتي اللي غادي ابليكيو لو طو ديال 31% هما لي سوسيتي ايون ان ريزلتا فيسكال ديجاجي سيبيريور ستريكتومون ا 1 مليون درهم. كاع اللي عندهم اكثر من 1 مليون درهم بيان سور غادي لا باز يعني دو كالكول بالنسبه للوطو اللي هو 31%. دونك كاين 10% لي سوسيتي اللي حقات ان ريزلتا فيسكال اونتر 1 درهم و 300 000.
20% بالنسبه للناس اللي حققت un résultat fiscal supérieur à 300 000 ou égal ou inférieur à 1 million. وبالنسبه لي سوسيتي اللي غادي تابليكي 31% هما لي سوسيتي اللي عندهم ان ريزلتا فيسكال سيبيريور ستريكتومون ا 31%. هذا فيما يخص ليس تيوريك. اما فيما يخص لا كوتيزاسيون مينيمال كاين 4 ديال لي طو. كاين 0.5% اللي هو سي ان طو كوميرسيال نورمال ديال لا كوتيزاسيون مينيمال. يعني كنت قلت لكم على اساس انه لا كوتيزاسيون مينيمال لا باز دو كالكول ديالها اللي هو لو شيفر دافير رياليزي او بو ديال ديك لاني اللي هو اور تاكس فوا لو طو. هاد لي طو هادو هما اللي كنهضر عليهم دابا. لو طو الاول هو 0.5% طو نورمال. كاين 0.25% بالنسبه لي سوسيتي اللي كدير لا برودكسيون ديال لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي ولا اللي كدير لاكتيفيتي ديال لا برودكسيون ديال لي برودوي فارماسوتيك. وبالنسبه ل 0.6% بالنسبه لي سوسيتي ديجاجي بوندون 2 années successives soit un résultat nul soit un résultat négatif. يعني جوج السنوات متابعين وهي كتحقق ان ريزلتا نيل ولا ريزلتا نيجاتيف. هنا في هذه الحاله هذه غادي تابليكي 0.6% بالنسبه لي سوسيتي كوميرسيال. وكاين لو طون الرابع والاخير اللي هو 6% بالنسبه لي بروفيسيون ليبرال. دونك لي بروفيسيون ليبرال ملي كنهضر على لي بروفيسيون ليبرال كنهضر سوا على لي نوتير لي ميدسان العدول هادو هما لي زافوكا هادو هما لي بروفيسيون ليبرال اللي كاينين. هاد الحالات هادو يعني ابليكيو 6%. دونك وبالنسبه فوقاش كنقولوا انها غادي تخلص واش كوتيزاسيون مينيمال ولا ليس كنديروا كومباريزون من بعد ما غادي يعني نحسبوا ليس تيوريك ونحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال كنديروا ان كومباريزون بيناتهم. الا كانت ليس سيبيريور على كوتيزاسيون مينيمال كنقولوا على اساس انه لا سوسيتي غادي تخلص ليس. اما بار كونتر الا كانت لا كوتيزاسيون مينيمال سيبيريور على ليس كنقولوا على اساس انها غادي تخلص لا كوتيزاسيون مينيمال. و لو مونطون مينيموم اللي تخلصوا لا سوسيتي كوم ان كوتيزاسيون مينيمال هو 3000 درهم. 3000 درهم سيتادير 3000 درهم 300000 سنتيم. دونك هذا هو لو مونطون مينيموم اللي غتخلصوا لا سوسيتي الدوله كوم ان مونطون مينيموم. في الحصص القادمه ان شاء الله غادي نطرقوا كيفاش غادي يعني نسيباريو هاد لي مونطون هادو ونحدوا يعني فوقاش غادي تخلص شاكا كونت يعني ديال هاد ليس هادي يعني لا كونت الاولى الثانيه الثالثه الرابعه باسكو كاين 4 كونت دو شاك اني باردون. دونك هذا فيما يخص هاد الحصه هادي. نتمنى انه الحصه تكون نالت الاعجاب ديالكم والى حصه قادمه بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.